السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم بواحد الوصفة لذيذة بزاف، كغاطا د الخضرة. تابعوني تشوفوا الطريقة. البنات، من بعد ما قطعت الخضرة ديالي هانتوما كتشوفوها، زدتها بطاطا مدورة، ودابا من بعد ما قطعتها غندوزو لمرحلة القلي. البنات، منين سخنات درت الزيت، واحد كاس لارب ديال الزيت، منين سخنات درت فيها شوية الملحة، قليت فيها بطاطا، القرعة، بودنجال، وديك الزيت غنحتفظ بها من بعد. البنات، عندي نص كيلو ديال صدر الدجاج مقطع طروفه صغار، وكندير له واحد 2 معالق ديال الحامض ولا 3، كنزيدو شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الزعفران عرب، شوية ديال الابزار، شوية بابريكا، شوية د الملحة، شوية ديال الثومه غبرة، شوية ديال البقدونس مفروم، وهنا كندوز لمرحلة كنخلط كل شيء مزيان، العناصر كلها كتخلط. وكنزيد شوية د الهريسه، شوية د الزيتون المفروم، زيتون مقطع. وهنا درت بصله مشلضه في ديك الزيت اللي احتفظت بها في الاول اللي قليت فيها الخضرة، وكنزيدها داك صدر الدجاج، كنخلط مزيان ونخليها حتى تنشف. البنات، هنا غندوزو نصايبو واحد الصلصه زوينة بزاف، دايرة بحال صلصه البيشاميل، وتابعوا معايا الطريقة. عندنا 2 معالق ديال sauce tomate ديال الطاسه، عندنا 2 معالق ديال الخردل، تابعوا معايا الطريقة. كنضيف شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، و3 د الكيسان د الماء حجم كبير، 3 د الكيسان. ومن بعد كنزيدو 3 د المعالق او 4 ديال الطحين. من بعد ما كنديرو 3 د الكيسان د الماء كنزيدو 3 د المعالق ديال الطحين او 4. ومن بعد كنطحنوا كلشي مزيان، ومن بعد كنضيفوها في واحد الطاوه وكنديروها على نار هادئة، وكنبقاو كنحركو لان الا حبستي التحراك كتلصق بحال صلصه البيشاميل. من بعد هانتوما كتشوفوها بدات كتقال، ومنين غتعرفوها بانها طابت كتبقى دير واحد البقع، كتبقى دير واحد البقع، ملي غتعرفوها طابت صافي غطفيو عليها. هانتوما البنات شوفوا كيبداو داك البقع كي هنا غتعرفوها طابت صافي غطفيو عليها. هنا البنات من بعد الصلصه ديالي ما وجدات، غندوزو للطبق اللي غيدخل الفرن. كنخوي شوية ديال الصلصه في الطبق، كنسرحها مزيان، وكنستف الخضرة اللي كلها قليتها، دنجال، بطاطا، مطيشه مدورة، هذيك ما مقلياش، هذيك كنديروها هكاك خضرة.